قالت لك برجك شهوة. بالك ما ديري كالسحر برجي تاع انا الاخرى الاعكراك. زعما جميلة بنتي تعطيها الناي حقها تاع النايل ملي كانت صغيره، ما تعطيها شكاره تاع ناير. شتي ذاك الحيوان ذاك اللي ياكل اليابس والاخضر. الصباح ما يدوش تصيبي في النايل باقي لها. قولي شا تصيبي باقي لها، تبقى لها هذاك البندق اللي جاك، البندق المزير هذاك اللي ما يتهرش. لا، كنت نخلي هذاك الكرموس اللي يجي يابس، كرموس يابس. جميله، جميله، على بالك شكاره تاع نايل كي ديرها في الليل الصباح كي تنوضي، اقسم بالله العظيم شكاره هاك نديرها لها هاك يا وتاكل حقها وتزيد تدخل لك لحقك، هاي عيني في عينها. ما فيها والو بصح. اما التي هي فيك الجرثومه، قسما بالله العظيم. انا الناير تاعي لو كان نقول لكم دروك الناير تاعي راه باقي، تامنوها ولا ما تامنوهاش؟ ها سير كنت تشحمي وقت تخصي وكي يدي رايك على زعما كي داير زعما la taille mannequin، غير راكي مراهقة لا ولا زعما يا حي زعما عندك la taille mannequin. واه. برج المديحه تقز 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 تقز. طيب كتشوفي شعرهم كي داير les Indiens، صاي نقدروا غادي نامن بقدر الله. Les Indiens دوك اللي عايشين في اللي يديروها ويديروا الريش تاع الدجاج في رسالهم. نوضي الصباح جيبي لي بيتا ونحطها قدام العالمية يقروها. بغيتي تقري l'anglais ولا شو؟ بغيتي تقري l'anglais و français؟ الشيرة كتبت لك. انت العربية مش خاطر اللي نشوفك ماكش متساهله معاها. عربيه، العربية وعقاب غادي كي خا خا خا. ضحكني. جيبي البيتا، جيبي. جبتي 10، ماشي هي 10 مليحه. صاي فوت عطيك l'essentiel، فوت الفصل الثالث. لا لا، ما خاصنيش l'essentiel فتي، خاصني تجيبي معدل الشباب. انا الفصل الثالث ما يهمنيش، الفصل الثاني. يهم الفصل الثالث ويهم الفصل الرابع وكاع يهمه. هيا روحي جيبي bulletin، غدوه نحطها انا في العالميه.